السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلي وأحبابي في وصفات الباوي. جايب لكم كمان معايا النهاردة وصفة من أروع ما يكون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، اللهم آمين. الوصفة النهاردة لما تاخدوها بإذن الله انسوا تماما إن شاء الله فكرة البرد والكحة والسعال اللي بيجيلنا في الشتاء باستمرار. الوصفة النهاردة مكونة من مكونين طبيعيين تماما موجودين في أي بيت، مفيش فيهم أي مشكلة اللي انتوا تحضروهم أو تجيبوهم أو تسألوني في أسمائهم. النهاردة إن شاء الله الوصفة دي هتقضي تماما على فكرة البرد المستمر يوميا والناس اللي عندها ضعف في المناعة للبرد. المكونات اللي عندنا بسيطة جدا، هي عبارة عن بصلاية حمراء، بصلاية حمراء، والبصل الأحمر أقوى وأفضل مفعول من البصل الأبيض. البصلة هنقشرها ونغسلها وتبقى معانا بالشكل ده. البصل رائع جدا وفوائده لا تعد ولا تحصى، من أعظم فوائده إن هو مقاوم رائع جدا لتكون الخلايا السرطانية. ربنا يعافينا يا رب وإياكم ويشفي سائر مرضى المسلمين اللهم آمين. بالإضافة لكده إن هو رائع جدا لتنشيط البنكرياس لإفراز الأنسولين لمرضى السكر، فلازم ياكلوا منه كتير لأن هو جميل جدا ليهم. والاروع من كده ان هو مضاد حيوي بصوره لا تتخيلوا، صوره طبيعيه جميله جدا بتقوي الجسم وتقوي مناعته وبتقاوم اي مرض موجود في على قدر طبعا النسبه اللي فيه اللي هي الضئيله في المضاد الطبيعي او المضاد الحيوي الطبيعي اللي فيهوش اي كيميكالز، فبالتالي فيهوش مواد فعاله، فعشان كده بيبقى مضاد حيوي طبيعي بسيط ناخده قبل كوقايه، بيكون رائع جدا وبيجيب مفعول رهيب. ومعانا عسل نحل طبيعي. الوصفة بتاعتنا دي تصلح للأطفال فوق ال5 سنين كمان، عشان كده أنا جايبها ليكم النهاردة. ده من أهم مميزاتها إن أولادنا اللي عندهم كحة وعندهم مشاكل في الصدر وعندهم برد باستمرار، الوصفة دي رائعة جدا عشان تقوي مناعتهم وتوقف الكحة وتوقف البرد. طيب هنعمل ايه دلوقتي بطريقة بسيطة خالص؟ هنجيب المبشرة بتاعتنا، هنجيب البصلة ونبشرها في المبشرة بتاعتنا كده. بسم الله. دلوقتي زي ما انتم شايفين احنا بشرنا البصلة بتاعتنا بقت بالمنظر ده. هنبدأ ناخدها وفي مصفى في كوباية كده نبدأ نصفي المية بتاعتها، لأن احنا عاوزين في الآخر خلاصة المية بتاعتها. بسم الله. بس وكده بقى معانا خلاصة البصل بتاعنا اللي احنا عاوزينها، هي دي اللي فيها البركة كلها. بصوا دلوقتي طلع عندي كمية البصل بالشكل ده. انا عايز قدها بالظبط مية دافية كده، قدها نفس المعيار مية دافية ومعلقتين صغيرين من العسل. فهنجيب كوباية تانية نبدأ نحط فيها مية البصل، لأن البصل بيكون طبعا حار زي ما انتوا عارفين، فلازم نخففه بالمية. بالإضافة لكده ناخد معلقتين صغيرين كده من عسل نحل طبيعي. بسم الله. العسل مهم جدا لتقوية المناعة، رائع جدا كمان في طرد الكحة. نبدأ نقلبه. بسم الله. هنبدأ ناخد من كل يوم الصبح معلقة وبالليل معلقة.
اي حد في اي سن. الصبح معلقة، بالليل معلقة، مش ممنوع لأي حد خالص. وصفة رائعة وتصلح لكل الناس في كل الأعمار. وصدقوني بعد تجربتها من تاني يوم هتلاقوا نتيجة مذهلة جدا في طرد الكحة وفي توقيف البرد. أتمنى يا رب الوصفة تكون سهلة وسريعة وعجبتكم. بحبكم في الله، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تم الكلام وربنا المحمود، وله المكارم والعلا والجود، ثم الصلاة على النبي محمد ما لاقى قمري وأورق عود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.